سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف. اليوم غنصايب معكم بطيبيطات معمرين. كنت باغا نصايب معكم بريوات بهاد الحشوه اللي درت، ولكن ما صدقاتش ليا الورقه، بدات كتقطع فاش حيدتها من الفريغو. صافي قلت علاش ما نعمرش بها خبيزات. هاد الحشوه ديال البسطيله ديال الحوت، وتقدروا تعمروا بها بريوات، بسيطلات، بسطيله كبيره، خبيزات بحال هكا، محنشات، يعني كديروا بها اي حاجه بغيتو. انا راه صايبت بها هاد الخبيزات، جاو ما شاء الله زوينين ورطبين. ندوزو للمقادير. في الحشوه كنحتاج 800 غرام ديال الحوت الابيض، اي نوع توفر عندكم. كنحتاج هنايا 500 غرام ديال الكروفيت. كنحتاج الكالامر، ما تضحكوش عليا، هادشي اللي لقيت عندي في الثلاجه. وكنحتاجو الزيتون اللي كتقطعوا على هذا الشكل، اللي كيكون مربعات صغير، هو انا قطعتهم بالقراده. هو الشامبينيون، عندي هنا 150 غرام ديال الشامبينيون، وهنا حامضه مسيره حتى هي قطعتها بالقراده. عندي هنايا الربيع، قزبر ومعدنوس. عندي هنا الهريسه والثومه. عندي هنا الشعريه الصينيه فيرميسيل على حسب شحال بغيتو نتوما. عندي هنايا الزبده فاش غنصوطيهم، فاش غنصوطي الحوت. هنا في العطريه كنحتاجو الكركم، الخرقوم عود، كنحتاجو السكنجبير، كنحتاجو البزار والكمون، وكنحتاجو الملحه ضروري، وشويه ديال العصير ديال الحامض، وصوص ديال الصويا. دابا غندوز باش نبدا نصوطي في الحوت. غندير عليها الزبده، نطيب ليا غندير هاد شويه ديال الكالامار اللي عندي، غنصوطيه 3 دقائق، حيت هو 3 دقائق كيطيب. الا خليتيه اكثر من 3 دقائق يعني خاصك تسنى عليه 15 دقيقه. ندير شويه الملحه، شويه ديال البزار، صافي. غنبقى بحال هكا 3 دقائق، غنحيدو وغندير الكروفيت، الزبده، وغندير الكروفيت. الكروفيت تا هو راكم عارفينو دغيا كيطيب، يعني تا هو ما كيحتاجش الوقت بزاف. تا هو نضيف ليه شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار. اصلا بهاد الطريقه كيجيو زوينين، كتجي هاد العماره لذيذه بزاف. الكروفيت تا هو غنزيدو على الكراميل باش يتصفى ليا، وغنجي عاوتاني غنضيف الزبده،
وغنضيف الحوت هضره ليدي. صافي كنخليه بحال هكا مكنحرك فيه. نضيف ليه حتى هو شويه الملحه وشويه الابزار. صافي نحركهم. صافي نبقى معاه حتى يطيب مولا. غنهزو هاد الشامبينيون اللي عندنا نديرو في المقله. نهزو هاد الحامض نصير زيتون وغنضيف الربيع ندير هادي كامل. المهم نسيت البنات ما قلتش لكم التحميره وكنحتاجو الزيتونه. غنضيفو الثوم. الهريسه غنخليوها من بعد. عارفي الحوت كيحتاج الثوم. غنضيف هنايا معلقه ديال الكمون ونص. المهم الا الشرموله جاتكم قليله تقدروا نتوما تزيدوها. كنحتاج هنا تحميره ضروري حيت هي كدير اللوين زوين. كنحتاجو سكنجبير نديرو معلقه كبيره وربع. ونحتاجو الكركم نديرو معلقه ونص. هاد الشرموله كتجي زوينه. غنديرو معلقه كبيره معلقه صغيره ديال البزار وربع. وكنديرو العصير ديال الحامض تقريبا عصير ديال حامضه. وندير شويه ديال الملحه ها شويه باش ما نملحوش. دايره تاع الحامض وديال صوص طوماط. دابا غنشعل العافيه وغنخلط المقادير ديالي. الا جاتكم هذه قليله زيدوها، الا جاتكم كثيره نقصوا المقادير. المهم كل واحد يدير المقادير على حسب الكميه اللي باغي يصايبو وعلى حسب عينو ميزانو. صافي دابا غنشحر المقادير ديالي. غتصفى ليا الحوت شتي كيجي على هذا الشكل. كنديرو في هذا البانيو. صفيتو انايا درت الفاميسيل درتو في الماء سخون وصفيتو قطعتو ما يجيني طويل. وعندي هنايا الشرموله وجدات. فاش قربت توجد درت ليها صوص ديال الصويا كتجينا على هذا الشكل. دابا غنضيفها للحوت باقا سخونه. وغنضيف الفرماسيل
وغنضيف الهريسه ديروا قد ما بغيتو نتوما، ولكن الحوت كتواتى مع الهريسه كتعجبني انايا. صافي وكنخلطو مزيان. المهم الا خصاتكم الشرموله زيدوها، ولا الا جاتكم كثيره ما ديروهاش كامله. صافي كنبقاو نحركوها هكا مزيان. انا مولفه كنحرك هكا بايديا، ولكن باقا سخونه داكشي علاش. المهم كنحركوها بحال هكا مزيان حتى كتدخل لينا الشرموله للحوت. ولا بغيتو تزيدوا الفيرميسيل زيدوا، انا هذا القياس كافيني حيت ما درتش الحوت بزاف داكشي علاش. المهم غنبقى نحرك. المهم دابا راه دخلات كامله مع بعضياتها، كتجي على هاد الشكل، وكيجيو الطروفه ديال الحوت باينين فيها ها هما. ودابا غنصايب العجين اللي غنصايب بهم بطيبيطات اللي زوينين وساهلين وما فيهمش الشماره بزاف. درت فيهم 2 جبابن ديال دقيق الصفر، دقيق العادي السميد، ودرت جبانيه ديال دقيق البيض ديال الفورس. كنحتاج المعلقه كبيره ديال الخميره، انا غنديرها هنا في الماء سخون في نص كاس باش تذوب ليا، معلقه كبيره. وكنحتاجو نص معلقه صغيره ديال السنيده، ومعلقه صغيره ديال الملحه، صافي نزيدو شويه ديال معلقه كبيره ديال زيت الزيتون. انا راه كنخدم بزيت الزيتون بزاف، داكشي علاش القرعه دغيا كتسالي ليا. دابا ندير معلقه، صافي. دابا غندوز نحرك هاد الخميره اللي عندي، وغنحاول نبدا العجين ديالي. من بعد ما خلطت الخميره ديالي غنزيدها على المكونات. دابا راه دايبه، هادي حبيبات خاصها تذوب، وغنعجن. صافي الماء راه عينكم ميزانكم، ما نقدرش نقول لكم حيت كل واحد والدقيق اللي عنده. انا درت هنا الدقيق ديال الفينو ديال القمح يعني العادي، ودرت الفورس. صافي غنبدا نجمع في العجينه ديالي بالماء. داك ديال العجين كتجي خفيفه، يعني كتجي خفيفه بزاف. صافي كنشدها كنخليها ترتاح واحد 3 دقائق. صافي كندهنها بالزيت،
كندير شويه ديال الزيت صافي، كندوزو هنايا وكندورها فيه. صافي كنخليها ترتاح واحد 3 دقائق وغنرجعو 3 دقائق. كنهز العجين ديالي كندخل فيها هاد الزيت هكا بصباعي، حيت مكنخليوهاش ترتاح اصلا بزاف. هاد الزيت الاول كتزيد ترطبها، كتخليها رطبه بزاف وفتيله. صافي غنقسم هذه، غنبدا نقسمها كويرات صغار. من الاحسن نديرهم مخبزات صغار، راه كيجيو تبارك الله، كيجيو احسن من هذاك بطبوط كبير. نديرو بحال هكا. المهم انا دابا قسمتهم، غندير هنا الدقيق، دابا غنبدا نكور فيهم، نشوف القياس اللي بغيت. هاد القياس نيت مزيان، هو اللي بغيت صغار. كنبدا نحط دابا، غنكملهم كاملين وغنقول لكم شحال خرجت لي هاد الكميه ديال العلب. صافي غنبقى غادا على هاد الشكل حتى نكملهم كاملين. بعد ما كملت انا الكميه ديالي، هي راه خرجت لي 17 الكره على هاد الشكل اللي صغار. المهم دابا غنشدهم ونغطيهم وغنبدا مباشره نعجن فيهم ونعمرهم. غنبدا بالاولى اللي بديت بها. المهم طريقه سهله بزاف ولذيذه، وكيجيو خبيزات اللي تاكلي لهم صباع يديك. دابا غنبدا نهز في الحشوه ديال صايبت، كتجي على هاد الشكل. انا راه صايبت منها خبيزات ودابا راه غنصايب وحدينات اخرين. نحلوها مزيان ونديرو كميه نيت. وساهلين بزاف، يعني غنديرولهم هكا. هادي ونخافو من التحلو ما والو، هادشي كامل ما كيبقاش باين. غنرجعوها وغنبداو بالكره الثانيه، حتى هي نبداو نعمرو فيها.
نديرو شويه ديال هذا هو كيجي بحال البطبوط، كيبغي ديري فيه كميه نيت كثيره ديال الحشو باش كلشي كيعمر، الجوانب الوسط، ما كتمشيش لينا الحشوه لبلاصه وحده ولا كتكون قليله. المهم صافي غنكمل الخبيزات ديالي كاملين ونرجع معكم. الخبيزات ديالي عمرتهم كاملين، ما نتسناش عليهم باش يخمروا. غنبدا بالاولانيه، غنشعل العافيه باش يسخن ليا المقادي صافي، وغنبدا نخبز يعني مباشره. غنبدا باللي بديت فيها في الاول ولا شويه دقيق صافي، ونخبزوها بحال غنصايبو الخبوط صافي. كنبقاو على هاد الطريقه حتى كيجيو بحال هكا، بحال البطبوط، ما رقيقه ما غليظه. صافي انا عجنت دابا هادي حتى هي صافي. كنبقى على هاد الطريقه كيجيو زوينين. هذا راه عماره ديال السطيله ديال الحوت، ولكن انا ما الورقه كانت عندي في الثلاجه فجبدتها ما عجباتنيش، بدات كامله كتقطع وقلت علاش انا ما نصايبش بها خبيزات. المهم غنجي هذه غنحطها هنا وغنقص. العافيه ما تكونش مهيله، تكون متوسطه صافي. نبدا دابا نطيب فيهم صافي، ونبقى غادا بحال هكا. يعني هما هادشي باش زوينين، يعني انت راه كتخبزي وكطيبي يعني ما كتعطليش كاع. وزوين الخبيزات الرمضان الا غيجيو عندكم الناس، الا كنتو عارضين على شي واحد، كنتو باغيين تمشيو عند شي واحد وبغيتو تصايبوا خبيزات طريه، هادو زوينين. المهم الحشوه راكم عارفين ديروا بها اللي بغيتو. انا الحشوه راه قلت لكم الورقه ديال البسطيله تقطعت ليا، ما صدقاتش ليا، فاش حيدتها من الثلاجه بدات كتقطع، قلت صافي نصايب فيها حاجه اخرى وما تضيعش ليا. صافي دابا غنبقى خاضيه ونبدا نطيب وكنعجن. هادي غنحطها هنا ونعجن واحده اخرى باش هادوك غير نحيدهم فيهم، راه بالعكس كيجيو عاديين. والحشوه راه كتفرق في العجينه كامله، يعني في الخبزه كامله كتمشي الحشوه. انا نوريكم هذه ماشي مشكل، راه بحال البطبوط. ها شفتوا الحشوه هي في الجناب، ها هي في الوسط باينه. صافي غنبقى نقلب فيهم هما بداو كيطيبوا ليا البيضات. صافي نخليهم، ها هي بدات كتنفخ، ها هي غتبدا تبان لكم. فاش كتبدا تنفخ راه يعني انا راه بدات كطيب حتى من الداخل.
الكاميرا كتبان ليكم. صافي كنحيدوها دابا راه طابت. حتى هي راه طابت، الا بقات غير غتقساح لينا صافي. وغنبدا الشوربه بيضات. باقي سخان. المهم انا دابا غنوجدهم كاملين، غنغطيهم باش يبقاو هكا، باش يبقاو رطبين. وغنرجع معكم فاش نكمل الطيب ديالنا، نرجع معكم باش نوريكم الشكل النهائي. الخبيزات ديالنا على شكل بطبوط كيجيو بحال هكا، كيجيو خفافين وساهلين في الخدمه، يعني دغيا كيطيبوا. يعني ما كامله الساعه ديال المكانه غتكوني واجده. انا نحل معكم وحده باقي سخون. شوف كيجي بحال الخبز ديال الشحمه. كنتمنى يكون عجبكم الخبز ديال اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ولا عجبكم الفيديو ديالي تابوناو معايا وديروا جيم الفيديو اللي عجبكم، ونتلاقاو.